بعد الشكر لله عز وجل أشكر هؤلاء الأساتذة الذين علموني ومثلي كثيرا من الطلبة ألفاظ اللغة العربية وكلماتها حوارا ونطقا، كالأستاذ شبير أحمد الندوي شفاه الله من مرضه، والأستاذ البارع مرتضى الندوي، والأستاذ الحبيب الشفيق المحنك الحكيم مطيع الرحمن عوف الندوي. والله أشكرهم جميعا لأني تعلمت في هذا الرهاب وفي هذه البيئة العلمية النيرة أمام هؤلاء الأساتذة المشفقين البارعين. إنهم أعطوني قلما رشيقا حتى أكتب، وأعطوني لسانا صادقا حتى أخطب وأقوم أمامكم في هذه الحفلة النيرة. أشكرهم جميعا. إخوتي الأحبة في الله، إني استمعت إلى خطبكم المملوءة بالمواد الغزيرة العلمية. كانت بعض الخطب فصيحة بليغة، وصاحبها كان صوته رفيعا مرتفعا، حتى إن بعض الطلبة أتوا